Oui. بسم الله الرحمن الرحيم. كيشتو اليوم كتنتهي المقابلة اللي كانت جمعت ما بين الفريق ديال الرجاء الرياضي الجديدي والفريق العريق ديال النهضة السطاتيه بالفوز. هذا الفوز هذا اللي كيزيد كيزكي الصحوة والطموح وال projet اللي حاطو الفريق هذه السنة ان شاء الله الرحمن الرحيم من اجل الصعود. ثلاثة نقاط غتعطينا واحد الدافع كذلك ايجابي، خصوصا جات في هذا الجو اللي شفتو الحمد لله ممطر مع هذه الرياح، والحمد لله يعني النتيجة غتخلي اللاعبين غاديين في ديك الثقة اللي عندهم باش نزيدوا نواصلوا المسيرة. اليوم حنا كنلعبوا الدورة 20، يعني بقات دخلنا في الثلث الاخير، الثلث الاخير اللي ممنوع فيه الخطا ان شاء الله، بعزيمة ديال اللاعبين، الطاقم التقني والمكتب ولا الجمهور اللي كيجي يحضر. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نمشيو باش نحققوا الهدف ديالنا، الا هو الصعود المباشر ان شاء الله الرحمن الرحيم. كي تنقولوا في ديك الامتار الاخيرة ديال البطوله، 10 ديال المقابلات اللي باقيين لينا، علينا الضغط كبير مع بحكم النتائج، بحكم الفرق حتى هي المطارده، يعني انها تتحقق نتائج. يعني كانت مقابله بالنسبة لنا مهمة، يعني انه باش يكون انتصار، الحمد لله حققناه، وتنتمنى المسار يكون بحال هكا في المستقبل ان شاء الله. والحمد لله، يعني انه حتى ما كنا تتعرف انت كره القدم عندنا في المغرب، يعني انه واخا انك كت préparer باش تلعب على الصعود، تيكون عندك كي تنقول اكراهات كبيرة اللي ما تتخليك، ولكن كاين بعض الخطرات اللي كاع انت ما تتفكر تلعب في الصعود، تتلقى الوضعية غادية مساعدة معك وتتولي تطمح. الصعود هو فعلا يعني مطمح ديال كلشي الفرق، تنظن بان ما كاينش شي فريق اللي ما تيطمح فيه. الحمد لله حاليا الرتبة ديالنا، الرتبة تتاهلنا باش اننا سميتو، تنتمناو ان شاء الله باش نبقاو غاديين في هذا المسار. تتعرف بان هذه السنة عندنا واحد la chance اخرى، من غير اننا نطلعوا direct، عندنا اننا نلعبوا ال barrage حتى هو ان شاء الله، وتنتمناو باش نبقاو غاديين على اساس اننا نحققوا الصعود.